سناب شات. كيفكم؟ شو اخباركم؟ خلص رجعت بقوة ان شاء الله. اختفيت يومين، ما عندي تبرير، بس كنا مشغولين طبعا مثل ما بتعرفوا، كان في امور عم بتصير، بس الحمد لله اليوم الاخبار حلوة كتير. المهم عندي event اليوم بابو ظبي، مفروض انا اكون هنيك هلا حاليا، بس كنت مشغولة بكم شغله وما قدرت، فصار وقت اني جهز حالي. فعم فكر اني انا اعمل شعري هون بالبيت وبعدين اتمكيج بالسيارة، فيمكن يكون في get ready with me بالبيت و get ready with me بالسياره. كل ما اكون متاخرة على شيء هذا الجهاز بينقذني. فرح اعمل شعري curly وبعدين رح اتمكيج بالسيارة مثل ما قلت لكم. فرح بلش هلا سشورت شعري، ما سشورت شعري، نشفته خليته straight، وهلا oopsie، وهلا رح نبلش اعمل شعري. ف خلونا نسولف، اكتبوا لي اسئلة، خلونا نسولف شوي لبين ما اعمل شعري. متى تجون الرياض؟ ندى من السعودية. يا هلا والله. احزروا امتى؟ قريبا جدا جدا جدا، بعد بكرة. مفاجأة، بعد بكرة رح أكون إن شاء الله بالرياض، 10 الشهر رح أكون بالرياض، عندي event red carpet. فاليوم اخترت الفستان، رح يكون style مختلف، شيء ما بالعادة بلبسه، يعني يعتبر بالنسبة لي مو كتير simple. ما بعرف إذا بيعتبر simple لإلكم، بس بالنسبة لي مو simple. و yes والله، ف10 الشهر بشوفكن. okay، امتى رح انفخ شفايفي؟ ب 14 الشهر، ب 14 الشهر، لانه سالت الدكتورة اذا فيني اعمله هلا، قالت لي لازم استنى كمان شوي، قالت لي ب 14 الشهر بقدر، 14 او 15، فانا اكيد اكيد حجزت اقرب موعد اللي هو 14. بس يعني حابة شكلي هيك، بس يمكن ماني متعوده على حالي هيك، متعوده على حالي بال filler. انا حاعمله كتير خفيف لانه حتى يعني الناس عم تقلي نفس اول ظهورك على ال social media، مع انه انا كنت عامله شفايفي باول ظهوري على ال social media، فيمكن ارجع اعمله بس على الخفيف. بس بصراحة ما استعملت شيء، بس فيني احكي لكم عن مثلا الشامبو اللي بستعمله. بس انا حاسه انه شعري هالفترة شوي تعبان، بده راحة، بس رح اقول لكم ال products اللي بستعمله. انا بستعمل شامبو و ما بستعمل بلسم، بستعمل mask بدل البلسم بس من كريستاس. فرح فرجيكم بس ال brand، هي هي ال brand كريستاس، وهذا هو ال line اللي عم بستعمله حاليا، اسمه Premier. okay، مو حاليا يعني صار لي فترة عم بستعمله، جربته وقت صبغت شعري مع لوريال، ف جربت هذا ال line. بس انا قبل كنت استعمل شامبو تاني من كريستاس لونه ازرق على اخضر هيك شيء، فهذا كتير حلو. اذا حابين تصلحوا شعركم انه خربان او شيء. عم لفه بالمقلوب، ما حسيت على حالي. ايه الاخضر كتير حلو. وشو كمان؟ حفرجيكم شو بستعمل. heat protector already باخخته على شعري هلا. هذا blow out وينه؟ okay، هاد من ايفو، هو heat protector. okay، وفي هاد مشان يعطي هيك volume و texture وقت تعملوا سشوار او تعملوا موديل معين بالشعر، بس بنحط على شعر مبلول. فهدول تقريبا يعني، بس ما حطيت شيء لتطويل الشعر، يعني تركته هيك طول لحاله الحمد لله. اول شيء ما بقدر قارن بين هالمنصتين لانه الاثنين لهم ميزات عندي. اول شيء بحس انه اذا بدي اختار سناب شات، سناب شات اقرب على قلبي، بس لانه بحس حالي قريبه منكم وبقدر اتواصل معكم، هيك انه اقعد معكم نسولف مع بعض. اما توك توك بشوف ابداعاتكم عليه، في fans، صفحات fans ونيك سفاحين، التصاميم تكون ابداع. فالاثنين حلوين، ما فيني اختار، والاثنين بستعملهم كثير. Okay، so بدي فرجيكم ال outfit. فلبست هاد ال set بما انه فورميلا وسيارات وهيك انه sporty، فلبست sporty look مع هاد ال shoes، طقم. لسه ما عملت ميك ابي، قلت لكم بالسيارة، وهي شعري لفيته كله. شوف اذا رح اقدر اصور بالسيارة.